24 سنة عمرها. يما الله يعوضها الجنة ان شاء الله. ماما هذا امر يما بنتي، هذا امر رب العالمين. ماما يما اريد بنتي، يما اريد من الوداني وراحت بنتي يما. الله يرحمها ويعوضها. يما بنتي يما. الله يوفقك ماما، احنا ولدك. الله يطول اعماركم. انا حاضر لاي شيء تحتاجونه. الله يسلمك. اي شيء تحتاجونه. الله يوفقك، الله يوفقك. هاي الصغيرة ان شاء الله طير من طيور الجنة راحت، ان شاء الله تشفع للعائلة كلها يم رب العالمين. ان شاء الله. وين شد حيلك ماما، شد حيلك. لا تناشد بها السيد. لا وانا بقى.